السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. المهم انا علقتكم اختي في الفوق، علقتكم في السماء. عرفتي دابا حطيت السيبوره فوق الفران وحطيتكم تما، حيت عرفتي علاش؟ دابا السيبوره تهرست ليا ليها رجل البنات، وتنبغي نوقفها كطيح ليا. الا ما نوقفهاش اكثر من هكا، دابا نصور لكم ونوريكم اكثر من هكا ما توقفش. المهم ما عليناش، ما تدوش لي على داك الباب، ديك السنة طاحت البلاكار، بداو تيطيحوا لي اختي السنان. راكم عارفين البلاكارات ديال السكن الاقتصادي راه راشين، هادو كاع اصلا كيتكالوا من التحت. المهم بغيت نقول لكم الصراحة انا درت الرفيسه كما راكم عارفه بلاتي ناري. شوف البنات ما تدوش لي على الراس ديالي بحال هكا، والله حتى انا زوينة. عرفتوا علاش؟ شوفوا يا البنات الصراحة اليوم بغيت نتهلا في راسي. زوجي قرة عيني الله يخليه ليا، عطاني قال لي كي سيري تهلاي في راسك، سيري للكوافوره. مشيت صايبت شعري، صايبت حجباني، عرفتي راه شحال هاد ما صايبتهم، علاقاش راه ما كنخرجش البنات، بحكم هو دابا تيخدم ما كنخرجش نهائيا الا للضرورة. الا كنت خارجه نتسخر ولا شي حاجة تيكون معايا ولدي. اليوم مشيت ايوا صايبت شعري الدريات، ما تشوفوش ليا هاد الراس بحال هكا تقولوا راسي كبير، راه ما راسيش كبير، راسي صغير. المهم صايبت شعري وقلت ندير les patchs زعما تيقرب يجي، ملي قرب يجي اصلا دابا ما تشوفوش نتوما حيت راسي ما تنعريش من طبيعة الحال. الحمد لله، الله يثبتنا يا رب العالمين. ديك الساعة ملي قرب يجي وجدت المهم نلبس، وجدت البنات من حويجاتي وداك الشيء، حيت داك الشيء اللي كنلبس ماشي هو اللي كنلبس معكم دابا فيديوهات وهذا البيجامه الطوال وداك الشيء. المهم وجدت ما نلبس، وجدت حويجاتي، دوش، وجدت المهم وجدت راسي. قلت غير نصور معاكم وداك الشيء باش نلبس. انا تنلبس في الدار، ولكن ملي تنبغي نصور خاصني نلبس بيجاما وندير الدراع. ديك الساعة غادي نطلق السوال فلا ونطلق عليه الزين ديالي على زوجي الله يخليه ليا. هكا البنات حتى نتوما علاش لا؟ شوفوا البنات وحق الله العظيم الصراحة اللي مثلا اللي راجلها تيساعدها ولا اللي ساكنة غالبا اللي ساكنة بوحديتها بحال هكا نتهلا في راسي في العشية. انا ديما في العشية واخا ما كنكونش مصايبه شعري، واخا ما تنكونش هذا، واخا تنكون الصباح كنكون مدوشه باش تنصلي، ولكن في العشية ملي كنسالي الطياب ونسالي ديك الروينه كنطرف حالتي وكنعاود تنعاود ندوش ونبدل حويجاتي اللي كنشقى بهم ولا غادي نطيب بهم وداك الشيء. ماشي هما اللي تنلبس ملي تيجي زوجي قرة عيني الله يخليه ليا، ملي تيجي تنلبس عاوتاني حويجاتي، تنمشط شعري، تنشدو بالفليل ولا بالباندا ولا بهادي. المهم كنطلق شعريري، كنقاد وجهي على قد الحال، وهذا ما كان. المهم البنات انا درت الرفيسه الصراحة. انا شريت الثريد حيت انا الا طيبته ما ناكلهاش، داكشي علاش انا شريته. والبلول ها هما البلول، راكم عارفين البلول ديال الرفيسه، داكشي علاش ما يحتاجش زعما ندير معاكم، ما يحتاج زعما نوري نعاود غتبرزطكم الصفاره، داكشي علاش ما يحتاج زعما نعاود نصورو معاكم. جمعت الدار هو الاول الصباح، دردكت على الدار كاملة حيت البارح الحد دردكت على الدار كلها، جمعتها وكل شيء حاشاكم، خليت غير الجفاف. دوشت مشيت للكوافوره صايبت شعري، رجعت دوزت الجفاف صافي، درت الغدا كيطيب طاب. دابا المهم غادي نطلع عليه وغادي نخليه تيقرب يجي زوجي الله يخليه ليا يا رب العالمين. غادي نسدو ديك الساعة ونعمرو بريريت ديالاتي. المهم البنات اللي جيت بغيت نقول لكم، البنات اللي تيهضروا معايا على من خصوص الولد، صبري معاه صبري معاه صبري معاه. البنات راه ماشي ما صبرش معاه، راه صابره معاه وكثر. راه كنت تشوفوا راه ما كان باش نصور لكم كيفاش كيتصرف وكيفاش كيدير وشنو اللي كيدير والهضره اللي تيقول، ما بغيت مثلا باش نصور لكم داك الشيء. وهذاك الشيء علاش اما راني اش ديري لها، هي راني صابره معاه، ولكن راه كاينين شي حوايج راه الصبر ليه حدود، راه كاينين شي حوايج كاين الحدود ديالهم، ما يمكنش. شوفوا انا ما تعجبنيش ديك الام اللي تتقول لك لا ولدي حكا، لا لا خاصو يطبخ، خاصو ياكل العصا، خاصني نغوت عليه، خاصو بزاف ديال الحوايج. بحال وحده قالت لي لا ما تغوتيش عليه. علاش اختي اللي ما نغوتش عليه؟ نخليه هو يغوت عليا، هو يغوت عليا وانا ما نغير، صافي يغوت عليا. دابا ملي يدير 20 عام غادي يولي يهز عليا يديه. دابا تيهزهم اصلا. ملي يزيد شوية يولي يضربني، يولي يصوتني صافي. لا انا تنغوت عليه اختي، تنغوت عليه وتنضربو. نكذب عليكم؟ ملي تنشوف شي حاجة تنشدو من شعرو ونكذب؟ ما غاديش نقول لكم شوفوا واكل شارب وكل شيء، ولكن تنغوت عليه، ما غنخليش انا يبدا يغوت عليا. وزيدوا اليوم قسما بالله البنات، هانتوما شوفوا دابا راه عاودت لكم كاع les histoires باش ما نبقاش نعاود، باش نطولوا عاوتاني الفيديو ونبداو نعاودوا من الاول. اليوم مشى للمدرسه، قال لي بعدا نوضتو الصباح، قلت ليه شتك نتايا كتقرا نهار هي نهار لا، مرة نص نهار، مرة يومين، مرة 3 ايام، كيفاش دايرة هاد القراية عندك؟ كي دايرة هاد القراية؟ ما فهمتهاش انايا. قال لي انا كنقرا غير مرة مره، مرة الصباح مرة عشيه، ما كنقراش دائما. كيفاش ما كتقراش دائما؟ كي داير؟ مشى شكارتو ناض فطر، قال لي انا غادي، معاش فطر، هادشي تنعاود لكم مع الوحده. قال لي انا غادي شوية ورجع، يلا ودخل صونات عليا مشرفة اجتماعية، صونات عليا قالت لي الدري صافي ممنوع يرجع للمدرسه، ممنوع. قالت لي عييت ما نطلب، عييت ما نزاو، ما خلينا ما درنا. قالت لك الاساتذة والمدير وكل شيء، قالت لي تشكى منه. شوف اش دار لهم الله اعلم. انا باقي ما مشيتش باش نشوف اشنو دار عاوتاني، اش من كارثة دار، اشنو دار الله اعلم. قالت لي واش جاي عندك للدار؟ راه محيح عليهم بابا في المدرسه، واش واكل شي حاجة؟ قلت لها اختي ناض من النعاس فطر جا، الا كلا شي حاجة في الطريق الله اعلم. انا بعدا في الدار فطر شرب اتاي وكلا الخبز كاع اللي واكلينو. قالت لي والمهم، قالت لي راه دار لهم حاله تما، دار لهم حاله، راه ما بغاوش يعيطوا لي على ال gendarme. صافي شوية هو دخل، اشنو درتي؟ قال لي انا ما خلاونيش ندخل. انا عادي، علاش ما خلاوكش تدخل؟ اش قال لي؟ ما نعرف، انا ما درت والو. المهم دابا قلت ليه المدرسة صافي finito، كاينش المدرسه. ها انت قلت ليه ما تصنطيش ليا، مشيتي للمدرسة داخلية ما جلستيش، مشيتي قلت ليه بحال هكا. قلت ليه دابا انت راه قولهم باش نصور لكم داكشي. قلت لي دابا انت ايوا سيدي انا خايب، هذاك خايب، الاخر خايب، الاخر خايب، ايوا مالك انت زين؟ دابا انت اللي زوين كاع من هادشي كامل، اساتذة خايبين، المدير خايب، انا خايبه، كلشي خايب، المدرسة داخلية خايبه. ايوا هاد الولد بزاف هادشي البنات على المراهقه، بزاف هادشي، ويلي هادشي راه كثر كثير بزاف، او هادشي راه فايت القياس، راه ما يمكنش هادشي كاع تكون مراهقه، كاع دوزنا المراهقه، اويلي كاع دوزنا المراهقه، كاع كبرنا بلا اب، كاع كبرنا ماشي حتى لهاد الدرجة هادي، راه حتى انا كبرت بلا اب وكاع دوزت المراهقه، ماشي حتى حنا كنوضو نديرو كوارث كوارث كوارث، كارثة تبع كارثه. كنا كنديرو البسالات، ولكن دوك البسالات ديال الصغر ماشي حتى لهاد الدرجة هادي. كنا كنحترمو امي، كانت امي كنا كنحترمو، الله يطول عمرها والله يخلي لها صحتها يا رب العالمين، امي اللي رباتنا هي بوحديتها، ما كايناش هاد الفضيحة هادي وهاد الفضايح. المهم ما علينا، مشى دابا خرج زدح الباب، مشى تسخر ليا بعدا، سخرته بزز، جاب ليا الثومه، قلت ليه سير جيب ليا درهم ديال الثومه، جابها ليا، جا لحا ليا هنايا، جا تاني كلا الخبز واتاي، ما بغاش حتى يتسنى ياكل، صافي مشى خرج في حالته، راه مشى دابا خرج. قلت ليه شوف اوليدي دابا ملي ما كتقرا حتى شي حاجة غنجمع لك حويجاتك، سير اوليدي للتماره، ما نكذبش عليك انا ما بقيتش قادرة على هادشي، انا دله، انا يلاه نقابل هاد الجوج ويلاه نقابل حتى انا راسي. راه شوفوا البنات، شوفوا الشي الوحدة، وليداتنا كلشي، ولكن بنادم ما يفرطش في راسو ويبقى مقابل الاولاد، راه نهار اللي تيكبروا اقسم لك يمينا راه من رحم ربو، راه كما قلت لكم ديك النهار غير اللي مربي من عند الله سبحانه لا اله الا هو. اما شتي قسما بالله دابا شوف والله الا شفت الفيديو ديال واحد الام انا علماتني، هذيك تدير دابا فيديوهات، هذيك دايرة شي فيديوهات مسكينه، هي كبراتهم وكلشي، كنت هي مات باهم، حتى هي كون مشات شافت حياتها وراه لقات دابا راجل حداها يساندها ويجلس حداها كاع ما تسوق الولد. في الاخر مشات مسكينه لدار العجزة كتبكي ومنوضه دابا مع بناتها، والله ما بغيتش نحط لكم الفيديو، ومع بناتها وشي من هنا وشي ولا ما على ديك الحالة. الاولاد هاد الوقت، شتي الولاد هاد الوقت الصراحة، شتي هاد الوقت الولاد راه غير اللي بغى يعذب راسو والسلام عليكم. انا نقولها لكم نيشان، قليل قليل قليل، واخا تبغيوني واخا ما تبغيونيش، انا تنقول الصراحة. انا تنقول لكم اللي كاين، مشى داك الجيل ديال الاولاد اللي كنا فيهم حنا، واللي كانوا مورانا، واللي كانوا قبل منا، واللي كانوا كيحترموا الوالدين، اللي تيحترموا والديهم، اللي والديهم واخا مو ما عرفتش شكون تيحترمها، اللي مو واخا ما عرفتش دير مهما دير، سوا البنت سوا الولد. دابا هاد الوقت ما كاينش اختي داكشي، هاد الوقت ولا تيخلع، نكذب عليكم، هادشي ولا تيخلع. هذا ما بقاش على من تسلمي ولا تقولي ولدي ولا تقولي بنتي ولا تقولي، ما كاينش داكشي. ها كبري وصافي وانت مع تيسير الله، انت كتكبري. شوف خلا واحد السيد والله الا واحد المرة قال لي مسؤول هكا، قال لي في المحكمة، قال لي شوفي يا فاتحة بنتي، قال لي شتي الدراري ديال هذا الزمن هذا هي الرفيسه البنت ماشي هيتكم. ويلي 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 ويلي، لا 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 لا، عينكم حارة، ويلي استغفرت الله العظيم. المهم انا غادي نمسح هادشي ونرجع لكم. شوف قال لي واحد السير خاصني نمسح دابا الفرو، خليها دابا حتى البلاتي، عاد غادي ندير لها السمن ونغلاها واحد شوية. شوف بعدا اصلا طارت المرقه، كيفاش طارت المرقه لي بلاتي ندوق نيت هنايا مسوسه غايصه، ماشي مشكل، انا نزيدها الملح ونزيد هذاك الشيء. عرفتاش قال لي البنات؟ قال لي شتي يا فاتحة، قال لي الولاد، قال لي بحال الوحش كتربيه معاك في الدار، بحال كتربي شي وحش كيكون صغير وتتبدا يتربي بحال شي سبع، شي السبع ملي تيكون صغير تتلعبي معاه وكلشي، ولكن ملي تيكبر يقدر يدور عليك يعضك شي عضه لا غادي يصفيها في مرة. وراه بحال هكا كانت الزمن دايرين هاد الولاد. المهم البنات غادي نمسح هادشي. شوفوا يلاه شتي، راه بغيت نخرج نصور لكم اليوم وداك الشيء، ولكن كما قلت لكم خاص يكون زوجي معايا. البارح الحد ما خرجنا ما والو، ما خرجناش الصراحة، كيكون عيان، راكم عارفين داك النهار ديال السيمانة ديالو حتى هو، قلت يرتاح ينعس فيه ونجلسوا شوية مع بعضياتنا ونجلسوا في الدار، هادشي اللي كاين. المهم انا نشلل هذا نار دابا. المهم انا غادي نمسح الفورنو والرفيسه ملي نبغي نسكيها غادي نوريها لكم. المهم انا ما تقاسمتش معكم المرقه وداكشي، يلاه استغفر الله العظيم، هذاك الشيء ما مكتبش، ماشي في الرزق اصلا. شفتوا البنات هاد الرفيسه درتها تقلى المرة الاولى تحرقات ليا، هزيت غير الدجاج عاودت كلشي ياك، رديتها تطيب. هي دابا حليتها وهي تكفح، الفلوس واصلين هنا ما عرفتش كيفاش توصلوا هنايا صافي. المهم ها هي. المهم البنات تنبغي نسكي وغادي نوريها لكم في الاخر ديال الفيديو. عرفتي شوفوا البنات والله ما دايرة لا ماكياج لا والو، راه نتوما غادي تشوفوا كاع داكشي، ديك الخالات وديك البقع وديك الروينه غادي تشوفوها في وجهي. عرفتي البنات دابا راسي من تيشبه، دابا تخيلوا قولوا من تيشبه ديك الحسنيه. راه كنت درت واحد الفيديو عليها، كنت الاغنية ديالها درت فيديو عليها، كانوا كيقولوا لي كتشبه لها. دابا تماما هكا، دابا خاصني هكا ندير فيديو، حيت هي واقيلا كدير درات كدير الشعر، ماشي دابا بحال راسها تماما. المهم البنات والله العظيم هادشي تيضحك على رقبتي. المهم البنات دابا راه خليتها حتى بلاتي وغادي نسكيها وان شاء الله، وغادي نرجع معكم. المهم الدري راه جراو عليه من المدرسة، داكشي اللي قالت لي دابا. كانت قالت لي قبيلة واحد الورقة دابا نجيبها لك للدار باش تسينا ديال التوجه، ما عرفتش. قلت لها صافي واخا. المهم قالت لي المدرسة ما يرجعش ليها، قالت لي والو، رفضوا رفضا تاما باش يرجع لها. علاش الله اعلم، انا باقي ما مشيتش باش نشوف علاش رفض الدري من المدرسة، علاش رفضوه باش يدخل، اشنو دار، اشنو هو المشكل اللي دار، ما عرفتش الصراحة. خاصني دابا نمشي لعندهم، ولكن دابا ملي كتمشي لعندهم كتمرقيه، كيبداو يحسبوا لك في فضايحو، كتحشمي انت تولي حاضره راسك، تتمرقي تتهزي راسك فيهم، كتولي يقولوا لك ها الفضيحة وحده الثانية الثالثة هذا، تتولي تحشمي من دوك الناس اللي صبروا ليه. المهم غادي نمشي نشوف وداكشي اللي كاين دابا نقول لكم في فيديو اخر. وتحياتي لكم، خليكم معنا تسدوا الرفيسه. المهم البنات حنا سقينا الرفيسه ديالنا، ها هي هما البلول ليه هو برد ديالها هو زوجي. اجي نتايا ولدي راه هي دوق زوجي، قول كي جات، دوق قول كي جات، راه البلوله نشفات ليكم. بسم الله. كي جات واعر. صافي. ها هو هاد العفريت جا، ايوا العفريت الاخر ما كاينش. يلا تحياتي لكم، bye bye عليكم. نمشي ناكل اختي راه سبقوني.